واه. يا درا بنتك ربحت ولا؟ لا لا، خسرت مسكينه، والله لا خسرت. شتي معليش، حتى العام الجاي تعاود. وقلت لها اللي تغيظك، والله لا كان خاصها غير شويه، ما كانتش بعيده. شتي مسكينه، هذه اللي تغيظ. عليها شحال دات؟ هاو دات 7 مسكينه، ما خصهاش بزاف، هاو 7. ياه، لا ما خصهاش بزاف وتزوجيها. انا نقول لك غير بداي تجهزي لها. مالا خسرتي، نطفي الهاتف تاعي قبل ما يبداو يعيطوا لي. الحمد لله، دوك les surveillantes عام complet هما يقولوا لبنتي داك الايلينر هو سبابك غادي تخسري. ها جابتها 10-02، ودوك نلبس جلابتي ونروح نطرطق لهم ال fumigène عند وجههم، سكارة في العديان. يا درا ولدك ربح ولا؟ مازال ما شناش، ما عرفناش كاع. يا حوجي، ال site من 10:01 راهي 6، مازال. لا، هو ال site تبلوكا له ال site. شوفوا في la puce، كاين la puce. ثاني كيف كيف، ال réseau ما كاش كاع من جهتنا هنايا، والو. ها كون طلعتوا للل lycée وشفتوا خير. ال lycée تاعه نحرقها ونحرق لهم، واه. عليك كي ما يبغوش يهضروا. جيبي رقم التسجيل انا نشوف له، جيبي. لا، هو خوه البارح كلا له الورقة تعرفي، عضها عند رقم التسجيل، هي راح لنا هيا كلشي. نوضي، تعرفي ما على نوضي. بالناش. يا درا بنتك نسيمة ربحت ولا خسرت؟ Trop drôle, bien sûr que ربحت، elle a eu un 18 bac avec mention, oui. Déjà انا نوجدوا لها في ال dossier تاعها باش تروح تكمل ses études في la France ان شاء الله. يا درا بنتك استاذه؟ لا، ربحت، كيف بغيتي نعلقها، بصح نتيجة غير مشرفه. اه معليش، المهم ربحت. علاه شحال دات؟ هاو دات 17، 17 نتيجة حنبوك، هذه بنت استاذه، انا عام complet وانا معاها، يعني لا ما عيطلهاش الوالي كاع ماشي نتيجة هذه.